هانتوما دابا كيف كتشوفوا انا حليت عليها، الحمص ها هو طاب، الهرقمه حتى هي طابت، الصريره ديال القمح ها هو تا هو طاب. هانت تشوفوا نوريكم واحد الطريف، هانتوما كلها طابت. دابا غادي نحيد هاد الصريره ديال القمح، غادي نسقيها بشوية د المرقه. غادي نحيد الصريره ديال القمح، غادي نزيد عليها شوية د المرقه باش كلها تفزق بالمرقه وتقاد، وندير الكوكوط فوق البوطه باش تقاد ليا المرقه، تولي خاطره وزويونه، ونقدمها ان شاء الله وغنوريها لكم. ها هو دابا الطبق ديال الهرقمه موجود، نتمنى يعجبكم التزيين وتجربوه، راه كتجي غزاله وبالصحه والراحة.